بعد ما اعلنت سامسونج عن الهاتف الجبار نوت 9 كان لازم اوبو تعلن عن اف 9، واللي قررت الشركة الاعلان عنه رسميا في 15 من الشهر الحالي، واللي هيكون اول صدور له رسميا في فيتنام. موقع اوبو الهندي نزل مواصفات مبدئية عن التليفون، ولكن مش المواصفات كلها، زي ان هيجي بشاشة كبيرة 6.3 انش وبدقة فول اتش دي بلس، وهيجي بنوتش صغير في الشاشة على شكل مثلث، واللي هيكون فيه الكاميرا الأمامية اللي بتكون بدقة 25 ميجا بكسل، فتحة عدسة f2.0 زي اللي موجودة في الاف 7 تقريبا، ولكن بتختلف في السوفت وير. وهيجي بدول كاميرا خلفية 16 ميجا بكسل و2 ميجا بكسل، فتحة عدسة f1.85. والجميل ان هم استخدموا عدستين عشان خاصية العزل بالهاردوير بيكون احسن من السوفت وير شوية. نيجي للمعالج اللي استخدموا نفس المعالج اللي موجود في الاف 7، الهيليو بي 16، 8 انوية و2 جيجا هرتز، والرام 4 جيجا بايت، والذاكرة الخارجية 64 جيجا بايت، ولكن غيروا في نظام التشغيل بقى كولر او اس 5.2، ولكن اللي كان موجود في الاف 7 كان كولر او اس 5.0. البطارية اتطورت شوية ولكن مش كتير قوي، لان البطارية بتيجي بسعة 3500 ملي امبير غير قابلة للازالة، في حين الاف 7 كانت 3400 ملي امبير، وبتيجي بالخاصية اللي مفتقدينها بشكل كبير، وهي الشحن السريع VOOC، وده جميل جدا في تليفون زي ده من الفئة المتوسطة. التليفون هيجي بنظام تشغيل اوريو 8.1 وقابل للتحديث فيما بعد ذلك. الاف 9 هينزل بلونين، الاحمر والازرق، وتقريبا هينزلوا نسخه منه برو زي ما ذكر الموقع الفيتنامي لشركه اوبو، والنسخه البرو هتكون احسن طبعا، واكيد هينزلوا فيها مميزات اكتر. استنونا ان شاء الله نتكلم عن المميزات بالتفصيل بعد الاصدار الرسمي ليه. ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وشير للفيديو عشان تكون اول واحد يتابع التفاصيل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.